وليد كيطراو في الشمس. نهار داك مول التليفون مسكين اللي طلب لي السماحة مسكين وحنا مسامحين، هي طلعت في الشمس. راه تاني كتمناعش، والمغاربة ديك الساعة يلاه بداو يعرفوني، فهمتي؟ كفاره يلا بداو يعرفوك، يعرفوك كفات، وانا دابا باقي كنكفت، فهمتي؟ حيت والله ما نكفت انا في نظري ولا نمشي نتصاحب، والله ما نكفت ولا نمشي نتصاحب. ما بقاوش الدريات ديال التصاحيب. انا غا واحد الانسان ساديو ماني السيرينغيتي، على قد الحال، ما عندي لا طوموبيل لا شرجم الفوق. اذا لا تصاحبت عندك واحد النسبة ما تتراوح فوق 170% بان ديك الدريه غتخونك. والله ما انا يا دي شفتي العجب نجي اللي امام الله عز وجل. يا دي انا هي اللي صابره ليا صافي. اما حتى ديك اللعيبة ديال وحده جيبها عطيها 200 بقات خدامه، بقات خدامه. واحد وحده شافت دخلتها واحد النهار واحد الفيلا كاريه ديال الحاج، دخلتها شافت التلفازه كبيرة وشافت انا جبت لها 40 درهم، بدات تغوت ليا. هي كتسحب الفيلا ديالي، انا جبت لها 40 درهم حيت كبيرة، هي كبيرة كبيرة، مرا كبيرة. جاني fantasme واحد الليلة كنت ما ناعش، جاني fantasme لا مرا كبيرة، دوك عمالات النظافة دوك اللي كتقول لها يلاه صبني ليا وداك الشيء، بانوا لي عندها واحد الكراوع تجي، بانوا لي قلت لها يلاه واحد الفيلا، قلت لها ان شاء الله تما صافي. السيدة كذا حتى هي بنت الحرام، تما كيديروها، كيكونوا كيديروها اكثرية ديال صحاب الموقف مع احتراماتي ليهم، واحد النسبة ديال 1% باش ما نقولهاش مع ولادهم، واحد النسبة ديال 1% كيديروها. انا شفت لي دوك الكراوع وكراوع صاحبي، ملي كنقول لك كراوع والقدام مسجين، قلت لها جي نوضيتي من وسطهم، قلت 200 درهم وديت الفيلا. بات القحبه مني شافت الفيلا مفرشه وشافت هذاك الشيء فهمت، وهي بدات تنصال قالت لي جيبي شي عصير شي لعيبة. انا ما درتش ليها العصير بحال خو رشيد الوالي، لا انا ما درت داك الشيء، انا من الاخر فهمتي، انا مقنوين القناوي، نشد في الحبس عليها. بديت كنغوت حيت انا مثلا فاش كنبقى انا وشي دريه face à face كيجيني الجنون ديال سعد مجرد، فهمتي؟ الجنون ديال تقدر تسرق ليها ال sous-vêtement، اسمع والله في هذا المرض هذا. صافي تجننت انا وياها، القحبه مني كذا قالت لي لا جيدني، قالت لي شو حتى الفيلا شو كذا. من تما حلفت اخر وحده هي هذيك، جي دابا لشي 4 ايام، جي لشي 4 ايام في ارتكبت الجريمة. يا ربي تسمح لي، وعندها شي راه عندها اللهم بارك اخويا، اش نقول لك، راه تكون كانت في مونديال ديال 84، تكون عاقلة، تكون سمعت الخبار شكون داها، تكون كانت في مونديال ديال 84 كبيرة كبيرة كبيرة، وتكون كانت تلعب المونديال النسائي ديال 84، تكون كانت تلعب في ذاك l'âge، تكون ديك الساعة تكون عندها ديك 30 في ذاك الوقت. ما عرفتش لحت من فمي، ما عرفتش واكل كاوكاو ولا عتق ليا والله كبيرة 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 السيدة كبيرة. نشوفوا القناوي مسكين. سلامة.